السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل حقا احتفظت أميرة من الدولة العثمانية بجثمان والدها 10 سنوات؟ هل تعلم أن حياة الأميرة خديجة ابنة السلطان عبد المجيد الثاني وهو آخر خليفة عثماني تعكس تجربة غنية بالتحولات التاريخية والاجتماعية للأميرة خديجة خيرية عائشة در الشهوار؟ كانت شخصية در الشهوار شخصية بارزة في تاريخ الدولة العثمانية، فقد كانت الابنة المفضلة المحبوبة لدى السلطان العثماني وأجمل فتيات عصرها التي لا تفارقه أبدا. شهدت حياتها أحداثا درامية مثيرة بعد ترحيل أسرتها إلى فرنسا وانتهاء الخلافة العثمانية، فقصتها لا تتوقف عند المنزلة الرفيعة التي تمتعت بها، بل في التحديات التي واجهتها كجزء من أسرة نبيلة في زمن متقلب ومتغير. فدعونا نتحدث عن التفاصيل الأكثر إثارة في قصة الأميرة خديجة، تلك القصة التي تمثل جزءا لا يتجزأ من تاريخ الدولة العثمانية وتأثيرها على تركيا الحديثة. كانت الأميرة خديجة محبوبة من والدها الخليفة عبد المجيد الثاني، وكان من شدة حبه لها يرسم صور لها ويعلقها في قصر دلمة بهشة. وعاشت أميرة مدللة في قصر شمليجة، هذا القصر الذي كان ممتعا بفخامته، فحياتها كانت هادئة ومرفهة ومميزة مع عائلتها النبيلة. لكن تحول هذا الهدوء إلى فوضى بسبب الأحداث السياسية، والذي أدى إلى ترحيل عائلتها من البلاد لتترك أثرا في حياتها. فتلك اللحظات العصيبة التي شكلت وعيا عميقا في نفسها جعلها تتفهم مدى التعقيد الذي أصاب الدولة العثمانية في أصعب مراحلها التاريخية وأدى إلى انهيارها في النهاية. وعن تلك اللحظات الصعبة الحزينة التي ظلت تتذكرها وقت ترحيلها، فكتبت عنها في مذكراتها لتصف شعورها عند ترحيلها هي وأسرتها من بلادهم وهي ابنة العاشرة، وجعلها تتمتم مرتجفة: إلى أين نحن ذاهبون؟ ربما إلى مأساة غير متوقعة، وربما إلى أيام غربة مملوءة بالجفاء والألم. فبهذه الضربة تحطمت جميع آمالي وانطفأت جميع أنوار سعادتي. هكذا وصفت الأميرة خديجة شعورها وهي راحلة عن بلدها وموطن أجدادها، ليأتي مصطفى كمال أتاتورك بعدها ليكون أول رئيس لجمهورية تركيا الحديثة على أنقاض الدولة العثمانية. ولدت الأميرة در شهوار في 26 يناير عام 1914 بتركيا، وبعد ترحيل عائلتها وهي في العاشرة من عمرها توجه الخليفة عبد المجيد وعائلته للعيش في مدينة نيس بفرنسا. وكانت فترة ترحيل عائلة خديجة تعد من أصعب مراحل حياتها، فقد عانت خديجة كثيرا من شعور الغربة، وفي مذكراتها أعربت عن الألم والحزن، ووصفت تلك الأوقات بأنها كانت من أصعب أوقات مراحل حياتها. فحياة خديجة في المنفى تأثرت بالظروف الاجتماعية والاقتصادية الصعبة، ولكنها كانت تحاول التكيف مع الحياة الجديدة. كانت تكتب كثيرا لتعبر عن أفكارها حول القضايا الاجتماعية، واستخدمت الإرادة القوية لتستطيع التأقلم مع الظروف الجديدة. ولكن بعد سنوات قليلة وبعد معاناة من ضيق العيش، لم يستطع الخليفة العثماني عبد المجيد الثاني الاستمرار في الإقامة في فرنسا، فسافر هو وعائلته إلى الهند ليكونوا ضيوف على نظام الدين حاكم مقاطعة حيدر أباد، والذي كان من أغنى حكام العالم. وفي عام 1931 تزوجت الأميرة خديجة من الأمير حماية علي خان، وهو آخر حكام إمارة حيدر أباد بجنوب الهند، وتم زواجهما في بلدة نيس بفرنسا، وأصبحت تحمل لقب أميرة برار. وكان نظام سلطان حيدر أباد حينذاك يعتبر أغنى رجل في العالم، وكان يملك في عام 1930 ما يقدر بحوالي 100 مليون جنيه استرليني من الذهب والفضة، إلى جانب ما قيمته 400 مليون جنيه استرليني من المجوهرات. وقدم 25 مليون جنيه استرليني لمجهود الحرب البريطاني خلال الحرب العالمية الأولى. وقد ساهم زواجهما في تقوية الروابط الثقافية بين الشرق والغرب، وأصبح جسرا بين ثقافتين مختلفتين، وساعد في دمج التقاليد العثمانية بالثقافة الهندية. وكان النظام أعلى رتبة بين كل الأمراء في الهند البريطانية. وحكمت أسرته إمارة حيدر أباد منذ عام 1712 إلى عام 1948 حين غزتها القوات الهندية وضمتها إلى الهند. وكانت تتكون حيدر أباد من أراضي شاسعة
في وسط جنوب الهند، وهي موزعة حاليا على 3 ولايات هندية جنوبية. وكانت إمارة حيدر أباد تفوق في مساحتها بلدانا أوروبية عديدة. حياة الأميرة خديجة بعد الزواج كانت تحافظ على هويتها العثمانية وسط ثقافات متعددة، وعلى الرغم من التحديات التي واجهتها بعد الزواج، إلا أن حياتها الزوجية كانت مليئة بالدعم، وهذا بسبب عمق الروابط العاطفية بينها وبين زوجها. أنجب الزوجان طفلين، وهما كان السبب الرئيسي لاستمرارية العائلة التركية في الهند. قدم هذا الزواج للأميرة خديجة فرصة لاستكشاف جانب جديد من الحياة، بعد أن انتقلت من كنف الخلافة العثمانية إلى إدارة أسرة في سياق ثقافي مختلف. استقرت الأميرة خديجة في حيدر أباد، حيث عاشت تحت رعاية الأمير حماية علي خان. وتعتبر حياة الأميرة خديجة في حيدر أباد نموذجا لفترة تاريخية غنية، فهي ساهمت في رسم معالم ثقافية واجتماعية، وساهمت أيضا بشكل كبير في تشكيل هوية المنطقة في ذلك الوقت. فالأميرة خديجة لعبت دورا مهما في تعزيز الثقافة الإسلامية بدعمها للمدارس والمراكز الثقافية في الهند، فساعدت في تطوير التعليم للمرأة، وهذا جعلها نموذجا يحتذى به في عصرها. فكانت الأميرة خديجة تؤمن بضرورة دور المرأة في المجتمع، فجعلت تعليم المرأة أولوية، ما أدى إلى تغير نظرة الناس للمرأة، فأثرت في العديد من الفتيات والنساء وتعززت مكانتهن في المجتمع. فدعمت المدارس لتعليم الفتيات لتحسين مستواهن التعليمي، ونظمت الفعاليات الثقافية لرفع الوعي الثقافي وتعزيز الروابط الاجتماعية، كما قامت برعاية الفنون وتشجيع المبدعين والمساهمة في الحركة الفنية. استمرت الأميرة خديجة في تحقيق تأثير كبير على المجتمع في الهند، وأثر دورها الثقافي والاجتماعي بشكل إيجابي، وكان له تأثير في تعزيز القيم الإسلامية والمهارات الاجتماعية. وفي عام 1944 توفي الخليفة عبد المجيد والد الأميرة خديجة، وسعت در الشهوار لدفن والدها في تركيا، فقامت بصفتها أميرة هندية بزيارة تركيا ومقابلة رئيس الجمهورية وقتها عصمت إينونو. ورغم مقابلته وحرمه لها، إلا أنها فشلت في إقناعه بدفن والدها في تركيا، وخرجت حزينة، ولكنها قررت ألا تيأس وتستمر في السعي من أجل الحصول على الموافقة بدفن والدها في بلد تركيا. فقررت در شهوار حفظ جثمان والدها الخليفة عبد المجيد في أحد المساجد في باريس. وفي عام 1954 زارت الأميرة خديجة تركيا للمرة الثانية، وفي هذه المرة استطاعت أن تقنع عدنان مندريس رئيس الحكومة وقتها الذي ينتمي إلى الحزب الديمقراطي الجديد بدفن والدها في تركيا، إلا أن المجلس الوطني لم يصرح بالموافقة، وذلك بعد معارضة بعض نواب الحزب الجمهوري. فتحطمت آمال در شهوار بدفن والدها في بلاد أجداده، ويشاء القدر أن يضع نهاية حزينة لجثمان آخر خليفة عثماني وعدم دفنه في بلده. ولكن سعت در شهوار أخيرا لدفنه في المدينة المنورة، وبهذا تكون أكرمت جثمان والدها، وإن كان بعيدا عن أرض أجداده لكنه قريبا وجارا للرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه. لكنها لم تغفر الأميرة خديجة لبلدها الذي رفض استقبال والدها ولو جثة هامدة، لذلك لم توافق على أخذ الجنسية التركية بعد السماح لعائلة آل عثمان بذلك، وبقيت تحمل جواز سفر إنجليزيا، ولكنها قامت برحلات قليلة لزيارة إحدى قريباتها في تركيا، لكنها لم تستقر في تركيا رغم الدعوات الكثيرة لها. وتوفيت الأميرة در شهوار أو أميرة الهند التركية كما أطلقت عليها الصحف العالمية في العاصمة البريطانية لندن في 7 فبراير عام 2006 عن عمر ناهز 92 عاما. وأوصت ولديها اللذين يقيمان في حيدر أباد بالهند بدفنها بمقبرة المسلمين في لندن وليس في بلاد أجدادها بتركيا. وبهذا أثبتت هذه الأميرة حبها وإخلاصها لوالدها حتى آخر لحظة في حياتها، رغم أنها عند مغادرتها وطنها عام 1924 وهي طفلة في العاشرة قد أثبتت أيضا محبتها لبلدها عندما التقطته هي درة الملوك حصوة صغيرة لتذكرها بوطنها، كانت بالنسبة إليها أعز من كل الدرر كما روت في مذكراتها.